Morning. Morning. Hello. There's like a little canal here. Can you see that? It's leading water. Got the torch on. Oh yeah, thank you. Cheers, That's nice, isn't it? It's a nice park, look. Massive, isn't it? Wow. على بالك ال gazon اللي راني. Look at that. I like going that way. عباك le silence, تسمع غير الطبيعة, تسمع الزواوش, des fois تسمع les feuilles هكا يتحركوا من يضرب فيهم شوية الريح, c'est-à-dire literally كيما يقول لك تسمع الصمت. تخيل الصمت شغل يولي عنده صوت. عباك بلي الصمت c'est un son, mais c'est un son اللي حنا ما نقدروش نسمعوه. غير هادي تحس واحد ال calme, المخ يريح كيما نقولوا. ما تشوف حوايج ينرفوك, ما تشوف غاشي يقلقوك, ما تسمع عياط, ما تسمع ناس تهضر ايا يحكوا على حاجه انت هذيك قادرة تدخلك في مخك, parce que بالك يقدر يكون عندك نفس المشكل في راسك ولا نفس الحكاية اللي يحكوا عليها, ولا يكون عندك مشكل تكون ناسيه شويه. زعما عباك حنا في البلاد عندنا ما عندكش كاع الوقت تنسى, تريح شويه, تنسى المشاكل, ما كاينش الوقت. اللي تلاقى به يعاود يفكرك, هي توليك شغل عايش في dans un état second, ما توليش naturel, توليك شغل راك منرفي كي شغل تولي شغل واحد راه en colère كيما نقولوا, راه غاضب, راه زعفان. ايا مع الوقت هذوك تاع زعفان انت تتادابتا معاها, تولي زعما منرفي, بصح ما توليش دير صوالح dangereux, بصح السلوك تاعك يولي دائما agressif, même كي تكون زعما في un moment تاع فرحه ولا زعما تبغي توري لواحد بلي حاجة مليحة, ولا تولي عندك تولي ديرها de manière agressive من كثر الزعاف تاع des années frustration. و généralement المشاكل كاع كاين في الدنيا, الدنيا فيها المشاكل, بصح حنايا المشكل c'est que يكون عندك مشكل normal, بصح parce que الناس كاع négatifs, الناس كاع يهضروا غير المشاكل و c'est-à-dire المشكل تاعك ما تقدرش كاع تنساه, وين ما تدور تفكر المشكل تاعك. ايا وهذا يلوم فيه هذا, c'est-à-dire l'Algérien كي يخمم يبوزي question simple, يقول انا المشاكل كاع اللي صراو لي في حياتي ولا المشكل تاعي, الاكبر مشكل اللي صرا لي في حياتي, شكون السبب؟ دائما كاين دائما بنادم algérien كيما هو ولا جماعة ولا مراة ولا راجل ولا ça dépend كل واحد كيفاش. ايا c'est-à-dire حنايا ال problème تاعنا هو حنايا, فاهم؟ هذا كان ال problème تاعنا هو حنايا. كي تكون انت هو problème تاع روحك واعرة باش تبرا, parce que تولي تلوم دائما الاخرين. ابا كي تلوم الاخرين jamais تكون مسؤول, واللي ما يقدرش يكون مسؤول ويكون عنده الرجولة والشجاعة والكرامة والشرف باش يلوم روحه, يستعرف باللي هو زعما هو fait partie من المشكل, ما يقدرش jamais يقدر يبرا. ولا معاك sérieux. وهذه اي واحد يقدر يديرها, بصح ça dépend المحيط اللي تكون فيه. كاين محيط اللي ما يخليكش jamais يخليك تكون مسؤول, parce que كيما قلت لك متداور بالناس عايشين كاع منرفين وكاع عايشين في une طاقة négative, c'est-à-dire تولي دائما شغل provoquer. عباك شغل تا واحد منرفي وتزيد تحكي له على حاجة تنرفي. واحد زعما سرقوه دراهم, تقول له كاين واحد كاين نعرفوا واحد ثاني يخطر سرق واحد, وش نارفي يقول لك وريه لي دوك نروح نقتلوه. C'est-à-dire حنايا ما عندناش كاع اللي يقول لك صلي على النبي, الحمد لله, هذه هي الدنيا. لا, حنا غير اللي يزيد, c'est-à-dire الموس راه déjà داخل في ظهرك, هو يزيد يدخلو داخل. ايوا ومن بعد من باب واش؟ من باب زعما هو راه ينصح فيك ولا هو زعما يبغيك ويبغي لك مصلحتك وكل شيء. راك فاهم؟ انا سميتهم, انا واش سميتهم؟ زعما ما تقدرش, انا راني غير نضيع في وقتي اني نهضر, بصح معليش ça soulage, راني هنا في بلاصة زعما تقدر تعبر زعما. انا سميتهم بكل بساطة وجوه الشر. والله العظيم كي تكون عايش ناس كاع يولوا وجوه الشر. Même تكون في الجنه، même يعطوك بلايص، بلاصة زعما احسن بلاصة تعيش فيها في العالم، فيها كلش، فيها كاع الخير تاع الدنيا، يكون وجوه الشر. علاش يقول لك وجوه الشر؟ وجوه الشر زعما يكون في الخير وما يعرفش قيمة هذيك الخير. والخير كاين partout، الخير درجات، فاهم؟ Parce que كيما يقولوا ناس بكري، اللي خلق ما يضيع، c'est-à-dire ربي كي يخلق الانسان.